Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aujourd'hui, on va expliquer la géométrie de quelques molécules, partie 3, dernière partie. J'espère que les deux parties précédentes, qu'on fait tout bien. On va expliquer maintenant c'est quoi les formules des molécules. إذا هاد الجزيئات نقدروا نديروا لهم دي فورميل، يعني هاد لي فورميل كيعاونونا باش نفهموا بزاف د الحاجات، وهاد الحاجات ان شاء الله غادي تشوفوهم في بروميير باك و دوزيام باك ان شاء الله. غناخدو على سبيل المثال C2H6O. إذا هاد C2H6O إذا نقدر ندير ليه ثلاثة أشكال، ثلاثة لي فورميل. كاينة فورميل بغيت فورميل بغيت هي انك كدير لي زاتوم كوم سا افيك لي نومبر 2 6 او يعني غتبقى هكا. هادي فورميل كتسمى فورميل بغيت. فورميل ديفلوبي يعني كتنشر ديك الجزيئه كتبين كلشي ليزون. مثلا هنا نقولوا عندي كربون عندي الاكسجين. انا من نموذج لويس عارف ان الكربون كيدير 4 الروابط. اذا ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 1 ها 2 ها 3 ها 4. اذا شحال ديال الهيدروجين عندي هنايا 6. اذا الا درت انايا اش عندي 5 دونك غتخصني واحد اش فين نزيدها. شفت الوالدين بين الوالدين. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aujourd'hui, on va expliquer dernière partie 3, géométrie de quelques molécules. نتمنى ان شاء الله انكم تكونوا فهمتوا les deux parties précédentes. وننتقل الان les formules des molécules. On va prendre par exemple واحد النموذج ديال الجزيئه اللي هو C2H6O. مزيان. اذا هاد الموليكول نقدروا نديروا ليها ثلاثه ديال الاشكال. نقدروا نكتبوها على فورميل بغيت او بيان سو فورميل ديفلوبي او بيان سو فورميل سيمي ديفلوبي. نبداو الان بالشرح ديال فورميل بغيت. اذا جميع دوك الجزيئات اللي مولفين كتشوفوا H2O CO2 NH3 اكسيتيرا هادو كلهم كيتسموا دي فورميل بغيت. يعني انك كتحط لي زاتوم وكتحط لي نومبر ديالهم 2 6 اكسيتيرا. سي بيان. دونك فورميل بغيت ما كاين ما نشرحو فيها. نجيو الان نشرحو فورميل ديفلوبي. فورميل ديفلوبي هي انك هادو الارقام ما كديرش ارقام ولكن كتبين الروابط بين جميع الذرات. مثلا عندنا هنا الكربون والاكسجين كنحطو الكربون حدا الكربون حدا الاكسجين كوم سا وكنديرو دي ليزون حنا ويكون عندك شويه المعلومات. بحال دابا الكربون معروف عليه كيدير 4 ليزون 4. الاكسجين معروف عليه كيدير 2 وهادشي شرحنا في نموذج لويس. الكربون شحال ديال الهيدروجين عندي هنا 6 دونك اون فا فيغ اش. واني درت كربون هما 2 اكسجين عندي 1 6 ديال الهيدروجين هما هادو. اذا هادي ليزون كوفال ليزون ديفلوب فورميل ديفلوبي باردون. هاد لي فورميل ديفلوبي خصو يكون عندك شويه لي زيكسبيريونس. يعني ضروري يكون عندك معلومات سيرتو بالنسبه للكربون تكون عارف انها كدير 4 ليزون باش تقدر تعرف. حيت كاين يجيب الهيدروجين هنا ويدير لي 2 هيدروجينات هنا والكربون لا. اذا هنا خصني نحترم بعض الاساسيات. فورميل سيمي ديفلوبي نص منشوره، يعني ان هاد لي زاتوم برينسيبو كنخليهم سي او ولكن هاد اش ما كنمثلهمش بهذا الشكل. مثلا هاد الكربون عنده 3 ديال الهيدروجين كنكتب سي اش 3، هادو كنكتب سي اش 2، وهنا مثلا نقدر نكتب او اش. وهاني درت فورميل سيمي ديفلوبي. سي بيان. اذا نقدر الان الا قالوا لي عطوني لي فورميل وقال لك شكون اللي فيهم فورميل ديفلوبي فورميل سيمي ديفلوبي. اذا مشى تبادلوا لك بحال هذا الشكل كتقول سيمي ديفلوبي نصف منشوره ما منشوراش مزيان. فورميل ديفلوبي نشرنا كلشي. فورميل بغيت هي فورميل جينيرال ما كنكسبريموش فيها لي ليزون. اون باس مانتونون بور اكسبليكي سي كوا لي زومير. لي زومير او الناس صحاب العربيه اللي كنقولوا لهم المتماكبات. لي زومير هما شويه كيشبهوا لي زوزوتوب. يعني انهم
كيكون كناخدو لي موليكول اللي عندهم ميم فورميل بغيت ولكن عندهم فورميل ديفلوبي ديفيرون او بيان فورميل سومي ديفلوبي ديفيرون. ناخدو على سبيل المثال نقولو كيديرو فورميل سومي ديفلوبي ديفيرون. نشرح لكم مثلا ناخد هاد C2H6O نقدر نكتبو على هاد الشكل، نقدر نمثلها بهاد الشكل، يعني نمثلها كما درت هنا CH3 CH2OH. ونقدر انا مثلا نمشي ندير سي عاد نتبعها او عاد نتبعها سي، وفي هاد الحاله هادي تكون عندي هنايا H3 وتكون عندي او وتكون عندي H3. راه الا جينا نديرو لا فورميل ديفلوبي اون جينيرال تبعوا معايا ها نتوما سي او. قلنا ان الكربون كيدير 4 ليزون، ها هما الاكسجين كيدير غير 2، اذا كيجيني الحساب هو هذاك 6. هنا غنحترمو نفس الشيء، غير انا سبقت الكربون على الاكسجين على الكربون ولا ميم شوز. الكربون هو هذاك 4 ليزون، الاكسجين اصلا داير 2، اذا ما غاديش نزيد ليه الهيدروجين، وهنا غادي ندير هكا. اذا هاد الجوج مادام تمثيل لي فورميل سومي ديفلوبي اي لي فورميل ديفلوبي سون ديفيرون، حتى الخصائص ديالو كتبدل، حتى السميه ديالو كتبدل، لان واخا فورميل بغيت ما كتعطينيش فكره على طبيعه الموليكيول ولا كتعطيني فكره على الطريقه ولا كيفاش كيخدم ولا خصائص ديال هذه الماده. ضروري بالفورميل سومي ديفلوبي او بيان فورميل ديفلوبي. اذا في هذه الحاله ملي درت انا C2H6O ملي ولا عندي بهذا الشكل اللي هو CH3O CH3، هذا كيتسمى اوكسيد دو ميثيل. انا اكزومبل كتكون هذا المثال اوكسيد دو ميثيل. من بعد هذا بسيزيام ان شاء الله غادي تقراو كيفاش كيتسموا. ثم هذا كيتسمى ايثانول، واحد النوع ديال الكحوليات ايثانول. اذا واخا لي ميم اتوم ولكن لي ليزون سون ديفيرون، الطريقه ديال الترتيب ستركتور ديالهم مختلفه. اذا ملي كيكون بهذا الشكل كيكون واحد النوع ديال الكحوليات، ملي كيكون هذا الشكل كيكون واحد النوع ديال لي ميثيل، اذا اوكسيد دو ميثيل. اذا وهذا هو ما يسمى لي زيزومير. يقدر يكون عند الذره بزاف ديال لي زيزومير، 4 الاشكال 5 الاشكال سا ديبون. اذا هذا هو ما يخص لي ستركتور دي موليكول. اون باس مانتونون بور اكسبليكي لا جيومتري بور فينير سيت كور اللي هو صراحه طويل شويه، ولكن نتمنى انكم تكونوا تبعتوا معايا من الاول. Maintenant, dernière partie اللي هي لا جيومتري. دونك هاد لي موليكول هاد لي زاتوم ملي كيرتبطوا بيناتهم خصنا نعرفوا كيفاش لا فورم ديالهم، يعني كيفاش مبنيين لا فورم اللي كياخذوا. اذا بالنسبه لي سيونتيفيك ولي شيميست قالوا ان هاد لي زاتوم غالبا كيتبنوا بهاد لي 4 جيومتري اللي قدامكم. مثلا CH4 كوم فو فوايي ايسي، يعني كيكون عندي سي وكيكون الهيدروجين موزع بهذا الشكل، وكنقولوا هذا فورم تيترا ايدريك، يعني كيبحال تقريبا واحد الهرم رباعي الاوجه. الا مشينا خدينا دوك لي جو دوك هذوك الكريات اللي كنا شفنا في الثامنه، دوك يعني مثلا الهيدروجين كيكون سفير بلون، كربون سفير نوار، وكيكونوا دي ليزون كوم سا. الا مشيت انا اتاشيت درت لي زاتاشمون باش نصايب مثلا هاد CH4 غادي نلقاه واخد لي هاد الشكل. يعني في الطبيعه ما نقدرش انايا نشد هاد الكربون وندير ليه هكا اش يعني الله سبحانه وتعالى بالنسبه لهاد CH4 خلقو يعني باش يترتبط باش يكون سو فورم دو تيترا ايدريك. يعني الا عندي انا بزاف ديال CH4 يعني كيكون عندي هاد لافورم حدا هاد لافورم حدا هذاك لافورم اكسيتيرا. بالنسبه ل NH3 الى اعتبرت ان H في التحت كتكون بيناتهم زوايا، هذا واحد دوبلي نون ليون شرحناه في الفيديو السابق.
اذا نقدروا نقولوا ان NH3 عندها سو فورم بيراميد. الماء H2O كيرتبط بهذا الشكل، يعني انه بويسك HOH سو سون دي بوان نون اليني غير مستقيميه، اذا هاد الثلاثه كيفورميو ليا واحد البلون مستوى كنقولوا بلون كودين في، يعني H2O الشكل ديالو كياخذ على شكل في، يعني الماء اللي كيتكب يعني كيكون بحال هاد الشكل OH عاوتاني OH يعني كيتكبوا سو فورم دو في كوم سا، يعني هكا هو الشكل ديالو في وسط الماء الا مشيت شفتو انا بالميكروسكوب. كيقولوا اذا هنا لا فورم جينيرال ديال لي زاتوم، هاد البنيه كتعاوني باش نفهم بزاف ديال الخصائص. باقي ان شاء الله غادي تقراو لي مينيرو او شيمي مينيرال باش تاخذوا فكره على لا ستركتور ديال لاطوم، باش نقدروا ناخذوا فكره كيفاش هاد لي زاتوم كيتاتاشاو باش يبنيو ليا واحد الجسم الذي يرى بالعين المجرده. ثم السي او 2، اذا السي او 2 هو كيدير ليزون كوفالون دوبل افيك او كما شفنا في الدرس ديال لويس. اذا هاد لا فورم كنقولوا لينيير كياخذوا على شكل مستقيم. اذا هادو هما الاشكال العامه ديال لي جيومتري ديال لي موليكيول. طبعا انت تقول لي استاذ واش انا يقدر الاستاذ يعطيني شي موليكيول في شكل ويقول لي دير لا جيومتري ديالها في المستوى ديالكم؟ نو، يعني الا غيعطيكم شي حاجه غيعطيكم شي حاجه شفتوها اصلا في الكور بحال CH4 NH3 ولا شي حاجه بحال هكا، يعني ما يقدرش يعطيك شي موليكيول كبيره ويقول لك كونستروير هذا الموديل. منين هادي تعرف انت؟ خص يكون عندك واحد الاكسبيريونس كبيره في الشيمي باش تقدر دير كاع جميع لو ريبريزونطاسيون اللي بغيتي. ثم كاينه واحد ريبريزونطاسيون تري امبورطون هي دوكرام. هاد ريبريزونطاسيون دوكرام كتعاوني باش نعرف لي ليزون اللي كاينين اون افون و لي ليزون اللي كاينين اون اريير و لي ليزون اللي كاينين دون لو بلون. اذا الا مشيت انا مثلت هاد CH4، هاد النوع ديال ليزون اللي كيكون سو فورم دو تريونغل كولوري، اذا هاد ليزون كتكون سيتيي اون افون دي بلون، يعني كنعرف ان هاد اش خارج جاي لي هكا. اما هاد النوع ديال ليزون اون اريير، اذا هذا افون اون افون ليزون اون افون، وهذا ليزون اون اريير كاين في اللور، وهادو كاينين في دون لو بلون دون لو بلون. اذا الا جيت انايا نفهم هاد الشكل، غناخد 4 كرايون. اذا هاد لي دو كاينين في الطابلو، هاد الجوج كاينين في الطابلو، هاد ليزون كاينه في اللور داكشي علاش مثلتها بهاد الخط، وهاد ليزون كاينه في القدام، وبالتالي هذا هو لا فورم جينيرال ديال CH4. اذا الموديل دوكرام خصني نكون عارف اشنو كيعني هذا وهذا وهذا وهذا، وغالبا كيجي في الاخر ديال لي بروف وسط شي سؤال في الاخير دوني لو موديل دوكرام دو CH4. اذا تو سامبلومون كيكون عندك ليزون قدام ليزون لور وجوج ليزون في المستوى. J'espère ici que vous avez bien compris le cours de géométrie de quelques molécules. Enfin, on a terminé ce cours très long. Bon, إذا نتمنى أنكم استفدتوا معنا وتسناونا في الفيديوهات الجايين. تهلاو ليا.